عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير. دونك اليوم نشوفوا مع بعضنا إن شاء الله سوليسيون تخلينا نستعملوا أوبنتو ولا كالي ولا ديبيان معناتها دي ديستريبيسيون لينكس على الويندوز من غير ما نستحقوا لا فيرتوال بوكس لا في ام وير. دونك أول حاجة أول إيتاب نعملوها هي نشوفوا الفيرسيون تاع الويندوز نتاعنا. باش نعرفوا الفيرسيون تاع الويندوز نتاعنا نمشيو لوين فير، نكتبوا وين فير ب. دونك كيما تشوفوا لهنا انا الفيرسيون تاعي 20h2 ب. دونك اللي يلزم مينيموم باش نجمو نخدمو سوليسيون هذايا لازم على الاقل تكون فيرسيون تاع السيستم نتاعنا 19.41 ب. دونك بالنسبه للعباد اللي ما عندهمش الفيرسيون معناتها هذايا، donc tout simplement نمشيو ل Windows Update، نمشيو من الأول بارامتر، بعد البارامتر نمشيو System، ونكتبو في الريشيرش لهنا ميز اجور. دونك نورمالمون بتجيكم الانترفاس هذايا. دونك كيفي انا تو مثلا عندي ميز اجور اخرى جديده ما تستحقهاش خاطر ديجا الفيرسيون تاعي ريغلا، سينون تلقاو لهنا كلمه ابديت، تعملوا ابديت تو يلوجلكم على الابديت الاخرى وتلانسيو الميز اجور نتاعكم، وبعد انستالي مانتونون. بعد ما تكملوا الايتاب هذايا، الايتاب الثانيه هي انه باش ناكتيفيو دي اوبسيون يخليو الماشين فيرتوال باش نعملوها لهنا في الويندوز تولي تخدم. دونك نمشيو نكتبوا في الريشيرش لهنا الاكتيفي و ديزاكتيفي دي فونكسيوناليتي ويندوز. دونك نمشيو للانترفاس هذه، بيجينا لهنا انترفاس فونكسيوناليتي دو ويندوز. احنا توا باش نكوشيو ثلاثه حاجات. دونك الحاجه الاولى هي سو سيستم ويندوز بور لينكس، تكوشيوها. دونك لوبسيون الثانيه بلاتفورم دورديناتور فيرتوال، والأوبسيون الثالثة بلاتفورم دو هيبر فيزور ويندوز. دونك تكوشيو تخوا الحاجات هذوما ونكليكيو اوكي. انا ديجا ماكتيفيهم معناتها، مي في الكام تاعكم نتوما كي باش تاكتيفيو هذوما باش يقعد يتشيك يعمل تشيك الابديت والباكيج الموجودين، وبعد باش يطلب عليك ريديماراج لورديناتور نتاعك. دونك تعمل ريديماراج هذايا و باش تلقاهم مليقلين سي بون صاب. دونك ليتاب اللي بعد انه باش هي السوليسيون هذه تتسمى اسمها WSL2. دونك احنا توا باش نقدو الابديت نتاع WSL2 ومن بعد نتعداو ليتاب اللي بعد. اوكي دونك باش نركحوا الابديت نتاع الويندوز نتاع WSL2. تلقاو في اللين تاع ديسكريبسيون اللوجيسيال هذايا WSL Update X64. سينون بالنسبه للعباد اللي ما عندهاش ويندوز 64 بيت يمشيو يكتبوا في الانترنت WSL Update، يجيكم طول اللين تاع مايكروسوفت اوفيسيال. دونك لانسيو اللوجيسيال هذايا. دونك انا ديجا عاملها الابديت هذا، مي ماهيش صعيبه باش تقعد تكليكيو سويفون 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 حتى تكمل الانستالاسيون، معناتها فاسيل على الاخر. بعد ليتاب هذايا جوست قوس صغير بالنسبه للعباد اللي الابديت نتاع الويندوز ما حبش تعدلها من البارامتر كيما ورينا قبيله، ينجموا يستعملوا ويندوز ابجريد كيف تلقاو اللين نتاعو في الديسكريبسيون. دونك l'étape اللي قبل الاخر بريسك نمشيو للباور شيل، Windows PowerShell exécuté en tant que administrateur.
دونك نورمالمون بجينا انترفاس كيما هكا. دونك باش نستحقوا الكوموند هذايا اللي توا انا كتبها WSL اسباس موان 7 موان ديفولت موان فيرسيون 2. دونك هذايا باش نرد خاطر هما فما دو فيرسيون WSL، احنا باش نستعملوا الفيرسيون الاخرى اللي هي الفيرسيون ستابل. دونك نتابيو الكوموند هذايا. دونك انا باغ ديفو ديجا معناتها الفيرسيون تاعي 2 هذاك علاش ما صارتش، سينو باش يقول لكم انتم استناو شويه حتى تكمل لوبيراسيون تستحقوا تعملوا حتى شيء، وبعدها يجيكم ميساج تاع سكسي. دونك توا نستحق باش نفيريفيو معناتها اللي احنا ما عندنا حتى ماشين ديجا، ليتاب هذا ماهيش نيسيسير مي باش تثبتوا جوست وكا. نكتبوا WSL اسباس موان زل اسباس موان في. دونك نورمالمون باش يجيكم ميساج كيفي انا يقول لنا ما عندناش حتى ديستريبيسيون انستالي. دونك باش تولي نجمو نانستاليو اون ديستريبيسيون تو سامبلومون نمشيو مايكروسوفت ستور اللي ديجا باغ ديفو في البي سي نتاعنا معناتها اوفرير. باهي بيجيكم انترفاس كيما هكايا، سينو كان ماكمش كونيكتي معناتها تحل الكونت نتاعك. دونك في الريشيرش نكتبو لينكس. دونك باش يجيوك بوكو دي زابليكاسيون، دونك تختار الديستريبيسيون اللي تحب، فما اوبنتو فما كالي فما ديبيان اكسيتيرا. دونك في الكام تاعي باش نمشي انا في الاوبنتو 20.04 اللي هي تاو بور لو مومون هي اخر فيرسيون موجوده نتاع اوبنتو. دونك تو سامبلومون نكليكيو على انستالي ولا تيليشارجي سا ديبون شنو فما. دونك لهنا باش تبدا التيليشارجمون تاع لوبنتو، بعد تيليشارجمون تكمل ونتقابلوا بعد ما يكمل. دونك كيما تشوفوا هنا كملت تيليشارجمون تاع اوبنتو. دونك توا لانسيوه باش نكملوا ليتاب الاخرى هي الانستالاسيون تاع الديستريبيسيون تاعنا. دونك نكليكيو على لانسي باش تحللكم كيما سي دي لهنا فيها الاسم تاع ديستريبيسيون اللي تيليشارجيتوها معناتها. جوست نستناو لهنا تاع الانستالاسيون تكمل و نتعداو ليتاب لي بعد. دونك لهنا كيما تراو طلب علينا اليوزر نيم تاع الماشين. دونك كان تاعي باش نختار لي دونك ولهنا باش نحطو باسورد للماشين نتاعنا تاع الديستريبيسيون اللي باش نستعملها. دونك شي عاود يطلب عليك انك تعاود تدخل مود باس. دونك جاني ايرور. دونك سي بون بليك خاطر دخلت المود باس مرة ثانية بالغلط. دونك كيما تراو سي بون نورمالمون كان وصلنا ليتاب هذايا. دونك نستحقو هذايا. دونك كيما تراو لهنا الانستالاسيون كملت ولا عندنا. دونك لوبنتو نتاعنا مصبوب ديجا في البي سي تول بين سكروا الفونيتر هذايا. نورمالمون في ديماري لهنا باش تلقاو هنا ايكون نزلت لكم بالديستريبيسيون اللي اخترتوها. دونك جوست تكليكيو عليها سامبل كليك وتتحل لكم الانترفاس نتاعكم. دونك هاكا لينكس ديسكتوب و سي بون. ان شاء الله تكون الفيديو نفعتكم.
جوست حبيت قوس صغير آخر نحكي فيه إنه معناتها الطريقة هذه تتسمى WSL2 دونك وزادا معناتها فيها جرافيك موجود وكل شيء. إن شاء الله في الفيديو الجاي نوري مع بعضنا الفيديو كيفاش نجمو نعملو جرافيك و à la prochaine باي باي.